السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في القناة ديالكم الى اوروبا. فضلا وليس امرا ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاشتراك، خليو لي تعليق، j'aime الفيديو الى عجبك، عندك اي سؤال خليه ليا غادي نجاوبك عليه. بغيت نعتذر للاخوان اللي ما جاوبتهمش، راه فعلا غير الضغوط ديال الحياة، مني كنلقى الوقت والله الا كندخل كنجاوب على ال commentaire sur place. وهاد المرة غادي نجمع les commentaires كاملين اللي فيهم الاسئلة وغادي نجاوب عليهم في الفيديو باش ما زعما ما ياخذش ليا الوقت. الاخوان بغيت نقول لكم انه بما انه الناس ديال تطوان عندهم المواعيد كل سبت مع 10 ديال الصباح، هادو راه بالنسبة اللي عندهم المواعيد في الموقع ديال BLS كل سبت مع 10 الصباح، راه الناس ديال تطوان اللي باغيين visa national هذاك veuillez noter qu'aucun rendez-vous n'est nécessaire pour le visa national. Vous devez vous rendre directement à notre centre de demande de visa. الناس ديال تطوان اللي باغيين يدفعوا ال visa nationale ما يحتاجوش يشدوا الموعد، غير جمع ال dossier سير نيشان لعندهم، ما غاديش تحتاج المواعيد. المواعيد كيحتاجوها الناس ديال visa Schengen اللي فيها السياحة. Veuillez noter que les rendez-vous pour Rabat seront disponibles aussi tous les samedis مع 10 الصباح. اذا تطوان والرباط دايرين المواعيد مع 10 ديال الصباح كل سبت، والناس ديال تطوان اللي باغيين يدفعوا ال visa nationale تجمع عائلي ما يشدوش المواعيد، غير جمع ال dossier وسير دفعوا. واحد الملاحظة اخرى بغيت نقولها بالنسبه لتاخذ ال passeport ديالك، بالنسبة للناس ديال تطوان والرباط راه ال procuration هي الوكاله باش ديرها لشي حد باش يجيب لك ال passeport ديالك، راه ما بقاتش مقبولة بالنسبة للناس ديال تطوان والرباط، خاصك تمشي بوحدك. واخا نهار الموعد تقول لهم غيجي شي واحد ياخذو ما غاديش يقبلوا منك، لانه كيوقعوا بزاف ديال المشاكل. اذا هما تفاداو هذا الامر بصفة نهائيه، اللي يدفع ال passeport ديالو هو اللي يجي ياخذو. وبالنسبة للاطفال اللي عندهم اقل من 12 سنة راه ما بلاش ما يمشيو لل centre ديال كازا BLS وطنجه، طنجه وكازا. عندك شي طفل قل من 12 سنة بلا ما تجيبو، غير جيب ال dossier ديالو ودفع ليه نتايا، فيك الكفايه، انت اللي ولي امره. Il vous suffit de vous munir d'une photo récente datant de moins d'un mois de votre enfant. جيب غير التصويره ديالو تكون مصورها ليه قبل من شهر هكاك او لا اقل، صافي كافيه. يعني بلا ما تجيب الطفل ديالك اقل من 12 سنه. هذا الامر هذا بالنسبة لكازا وبالنسبة للناس ديال طنجه. بالتوفيق للجميع، الا كان شي جديد اكيد غادي نهضر عليه. بالتوفيق للجميع.